سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير وبصحه جيده. المهم البنات، اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد، جيتكم بواحد الوصفة الصراحة اللي غزاله بزاف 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 البنات. من قبل ان شاء الله نبداو هذه الوصفة ديال اليوم، لاول مرة يشوف قناتي يشترك فيها ويفعل الجرس باش ديما يبقى توصل بجديد، واللي متبعني دائما ما تخلوش عليا ب les likes ب les likes بطبيعة الحال الكومونتيرات الزوينة ديالكم، وما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع الناس والاحباب والاصدقاء ديالكم باش هكا تعمل الفائدة وكلشي يستافد من الوصفة ديال اليوم. كيف ما قلت لكم البنات، بالنسبة لهذه الوصفة ديال اليوم الصراحة البنات اللي رائعة رائعة رائعة، وطلبتها مني واحد الاخت شحال هذا ودابا عاد كتاب حطيت الفيديو. المهم البنات، بالنسبة لهذه الوصفة كتليق بالنسبة للبنيتات. دابا كما كتعرفوا حنا داخلين على فصل الصيف، وبتعرفوا بزاف ديال البنات يعني كيبغيو يلبسوا كصنيدلات، كيبغيو يبانوا رجيلاتهم زوينين، يعني ما عندهمش تشققات ديال القدمين، ما عندهمش قشور في الرجلين ديالهم. صراحة البنات هذه الوصفة غزاله غزاله غزاله، كتقضي البنات على دوك القشور اللي كيكونوا في الرجلين اولا دوك التشققات ديال القدمين. صراحة البنات كترجع الرجيلات غزالين بمعنى الكلمة البنات. كيف ما كتشوفوا البنات، بالنسبة لهذه الوصفة فيها مكونات بساطين، ولكن في نفس الوقت كيعطي واحد النتيجة اللي غزاله البنات، ومفعولها يعني باين وواضح البنات. كيف ما كتشوفوا معايا، اول مكون البنات اللي غنحتاجو اللي هو البنات الملحة، ماشي ملحة عادية البنات ديال الطياب، وانما الملحة ديال الاستحمام او الملحة ديال البحر اللي كتكون غليظة واحد شوية، هي اللي غنحتاجو في هذه الوصفة هذه، ماشي الملحة عادية البنات ديال الطياب. كنعاود نقولها، غنحتاجو البنات المكون الثاني اللي هو البنات خمارة ديال الحلوى ديك الحمراء، وغنحتاجو البنات بيكربونات صوديوم، وغنحتاجو خل تفاح، وغنحتاجو بطبيعة الحال الزيوت اللي غيكونوا عندنا متواجدين في المنزل. بالنسبة لي انا عندي هنايا زيت اللوز، وعندي هنا بعض القطرات اللي غندير ديال فيتامين او. كما كتشوفوا معايا البنات في la vidéo، طريقه الاستعمال غنقولها لكم حتى هي باش تكون واضحة، وطبقوا نفس الطريقة البنات اللي كندير انا، وان شاء الله غتكون واحد النتيجة اللي غزاله من اول استعمال، وكتخلي البنات حتى رجلين رطبين البنات وغزالين. بالنسبة للبنات للطريقة، غناخذ واحد شوية ديال الماء في واحد الاناء. انا البنات هنا درت غير زلافه، نتوما غتاخذوا واحد الاناء من طبيعة الحال غيكون بانيو صغير اللي هكا غتخشيو فيه الرجيلات ديالكم. بهاد الوصفة هذه اللي غنستعملو. المهم البنات غناخذوا واحد البانيو اللي غيكون صغير اللي غنديروا فيه الرجيلات ديالنا، وغناخذوا نديروا واحد المقدار ديال الماء دافي دافي البنات، ما يكونش الماء بارد، نديروا الماء دافي ونديروا فيه واحد الحفنه ديال الملح ديال الاستحمام او الملح ديال البحر، ماشي الملح العادي البنات، الملح ديال الاستحمام او الملح ديال البحر، ونزيدوا عليها البنات بعض القطرات ديال زيت اللوز وبعض القطرات ديال فيتامين او اللي بطبيعة الحال هما اللي متواجدين انا في البيت. نتوما اي زيوت عندكم استعملوهم ديال الترطيب، كلهم كيكونوا زوينين. من بعد البنات غنغطسوا الرجيلات ديالنا، غنخليهم في داك الماء لمدة نصف ساعة، وهما رجيلاتنا في داك البانيو ديال الماء بطبيعة الحال كنكونوا خاشي رجيلاتنا فيه، وهكا هذاك المفعول ديال داك الملح ودوك الزيوت كيبداو يعطيو المفعول في الرجيلات ديالنا، والرجيلات كيرطابوا. من بعد البنات كنحيدوا رجلينا، كناخذ واحد الحكاكه كنحكوا رجلينا مزيان البنات، تبعوا معايا نفس الطريقة كنقول لكم البنات، غتحكوا رجليكم مزيان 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 بواحد الحكاكه. من بعد البنات غناخذوا واحد الاناء اللي غنديروا فيها البنات نفس المقدار، حاولوا تركزوا معايا انا البنات، ديروا البنات نفس المقدار ديال الخماره ديال الحلوى والمقدار ديال بيكربونات الصوديوم يكونوا نفس المقدار. مثلا انا درت معلقه ديال الخماره ديال الحلوى زائد معلقه ديال بيكربونات الصوديوم، وهادو بجوجهم غنخلطهم بخل التفاح. غنخلط مزيان المكونات البنات في واحد الاناء، وغادي نطبقهم على رجليا، نخليهم لمدة 20 دقيقة. من بعد البنات غنغسلوا رجلينا وغندهنوا باي كريم عندنا، يعني مرطب، اي كريم اي كريم اي كريم مرطب عندك في البيت دهني به الرجيلات ديالك، وديري تقشرات ونعسوا البنات. والصباح ردوا عليا تشوفوا رجيلاتكم كيفاش غادي يخرجوا. صراحة البنات الرجيلات كيخرجوا رطبين البنات، ما كيبقاوش ممشكين، ما كيبقاوش دوك القشور في الرجلين ديالكم، ما كيبقاوش دوك التشققات ديال القدمين. صراحة البنات كترتاحي من جميع المشاكل ديال الرجلين اللي كيكونوا عندك. ديك الساعة البنات ردوا عليا في النتيجة، وردوا عليا كتبوا لي في التعاليق، غادي ترحموا لي الوالدين البنات على هذه الوصفة هذه، حيت صراحة غزاله وكنجربها انا دائما، كنديرها فيما كنحس برجلتي هكا يعني ولاو ليا هكا ماشي هما هادو، كندير هذه الوصفة هذه كتنفعني البنات وكتبان النتيجة من اول استعمال. البنات هذه الوصفة ديال اليوم، كنتمنى ان شاء الله تجربوها، وان شاء الله غادي تعطيكم واحد النتيجة اللي غزاله البنات، خصوصا بالنسبة دابا وقيت الصيف، يعني داخلين دابا على الصيف، يعني البنات كيبغيو يلبسوا هكا صنيدلات، يعني كاين ما كترتاحش في سبرديله او لا في صباط، يعني كتبغي تاخذ غير صنيديلات تبقى تلبسها. البنات هذه الوصفة هذه داوموها كل مرة، ديروها مرة في السيمانة وردوا عليا البنات. صراحة راها وصفه اللي غزاله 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 غزاله، وكتخلي رجلين زوينين ورطبين، ما كيكونش فيهم حس ديال القشور اولا ديال التشققات اولا ديال المشك، يعني الصراحة كيكونوا رجيلات فنين بمعنى الكلمة. ودائما البنات كل ليلة حاولوا ترطبوا رجيلاتكم، حتى الترطيب حتى هو تيلعب دور البنات، وكيعطي واحد النتيجة حتى هي اللي غزاله وخياليه. المهم البنات هذه الوصفة ديال اليوم، كنتمنى ان شاء الله تعجبكم، وكنتمنى تجربوها، واللي جربتها ترد عليا في التعاليق، واكيد اكيد اللي جربتها غترحم ليا على الوالدين، حيت صراحة وصفه اللي غزاله وزوينه بزاف. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم، وكنتمنى اي وصفه او لا اي حاجة بغيتوني نبارطاجيها معكم غادي نبارطاجيها معكم ان شاء الله، ما نبخلش عليكم بها. والبنات انا غنشارك معكم جميع البرودويات اللي كنستعمل حتى هما، وغنحط لكم البنات مور هذا الفيديو واحد الفيديو صورته لكم غير اليوم ديال واحد ال écran واقي الشمس، صراحة لي غزال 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 بالنسبة للبشره. كنصحكم بها البنات تاخذوه، خصوصا دابا في الصيف، واخا غالي شوية ولكن البنات راه رائع وزوين بزاف، وكيساعد حتى في الازالة ديال التصبغات. صراحة البنات زوين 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 بزاف، كنصح به تاخذوها البنات، وحتى اللي ما عندهاش تحاول تجمع وتاخذو. صراحة البنات راه واقي شمس لي غزال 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 وزوين بزاف. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم، وكنتمنى البنات بارطاجوا هذا الفيديو مع الناس والاحباب والاصدقاء ديالكم باش هكا تعمل فائدة وكلشي يستافد من هذه الوصفة ديال اليوم. وهادشي اللي كاين البنات، وكنبغيكم بزاف بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وبقاو مع la vidéo حتى الاخر، و bisous لكم كاملين، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.